السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ديال العجينة ديال les pâtes اللي غنستغلوها في اي plat بغينا نديروه، باي صوص بغينا نديروه. كناخدو ال détox اللي غادي نحط لكم في الفيديو، غزال كيساعد على الهضم. كناخدو منه غير شوية باش نعجنو جوج زليفات ديال فرينه الزرع مع جوج بيضات وشوية د الملحه، وكنديروه في روبو او كنعجنوه بشوية على يدينا باش كيجي بهذا القوام، ما كيلصقش في اليدين. كنخليوه، كنديروه في بلاستيكه ونخليوه يرتاح. من بعد كنمشيو la sauce tomate اللي غادي نطيبوها باي حاجه، كفته ديال اللحم، كفته ديال الدجاج، كيف ما بغيتيو. يعني كنديرو la sauce tomate يعني مسحوقه في ال Moulinex، كنديرو زويته بلديه مع معدنوس وقزبور والثومه هكذا مفرومه مع الملحه، الابزار، سكينجبير، قزبور حبوب والبابريكا، يعني فلفله حمراء مصوبه على اليد. وهادشي كله مصوب على اليد. اما كديروا الزعتر او الاعشاب المنسمه اللي غنحط لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكنديروا شوية ديال الكوزه وكنحطوا الكفتة حتى كتصبح بهذا القوام، وكنبداو نخدموها العجينة هكذا. كنحطوا la sauce على جنب وكنخدموا العجينة هكذا، كنسرحوها حتى كتولي رقيقه وكنصنعوها بحال اللازانيا. دابا في هذه الحلقة غنصوب لكم اللازانيا، يعني يمكن لكم تصنعوها كيف ما بغيتو، des pâtes رقاق كيف ما بغيتو، كديروها مع la sauce. كناخذوها كنطيبوها في الماء مغلي حتى كطيب، كنحسو بها يعني طابت شوية وشدت راسها، ما بقاتش عجينه، يعني ولات طيبة. وكنحطوها في جنب وكنوليو عاد نطيبو بها يعني شكل ديال لازانيا. كناخدو بيغاكس، كنديروا la sauce tomate الاولى وكنسرحوا اللازانيا هكذا بهذه الطريقة، ونعاودوا نديروا la sauce من الفوق والفرماج كنفرقوه هكذايا في الوسط وفي الجناب حتى كنعمرو الكل. كنكرروا نفس العملية حتى كنديروا جوج او ثلاثة طبقات او اربعة كيف ما بغيتو نتوما، على حساب la sauce ديالكم والعجينه ديالكم، الطريقة كيف بغيتوها. وكنعاودوها وكنديروا من بعد بحال هكذا وكنرشوها بالفروماج وهي غادا بالطبقات. من بعد الطبقة الاخيرة كنرشوها بالفروماج كتير بهذا الشكل هكا، وكنديروا المعدنوس من الفوق وكنوضعوها في الفرن حتى كطيب، يعني واحد يعني كل طيب كنحطوها واحد 20 دقيقة كطيب. شوفوا ليا هاد القوام ديالها كيفاش كيجي غزال كيحمق، عرفتي جات لذيذة لذة من لذات بهاد الطريقة. العجينة اللي ما غاديش تضركم نهائيا، عجينه صحية وقويه. يعني الى عجبكم هذا الفيديو ديروا j'aime، partage، commentaire، وان شاء الله ضروري غادي يعجبكم الفيديو وديروا بحاله. والى الحلقة المقبلة، الى اللقاء.